السلام عليكم، شخباركم؟ كي داير؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، كل عام وانتم بخير. عيد مبارك سعيد يدخل عليكم ان شاء الله بشي صحيحه وشي رزيق وطول العمر وداكشي اللي نويتو في خاطركم. بلا ما نطول عليكم البنات، عندي هنايا واحد دابا عرفتو الوقت ديال الرواح والبرد الانسان ما كيردش البرد شويه واخا صحتي تسعيه ضروري كيقيسك البرد. عندنا القرفه، ديما البنات كلوا القرفه. مثلا صحاب الا كليتي القرفه تبعتيها ما غاديش يجيك كوليسترول نهائيا كتاخدي الا بغيتي ما يجيكش كوليسترول، ولا كان في كوليسترول كوليها كيحيد منك ما كيبقاش فيك. حيت انا مجرباها، انا كنت ديما تنشرب هذا القرفه، كان عندي كوليسترول عمري ما درت كاينه لا والو. المهم الحمد لله ما بقاش فيا، كنشرب غير الاعشاب. الواحد خصو ما يكثر شيء من الاعشاب، مثلا معلقه جوج معالق ديال العسل، جوج معالق كبار ديال العسل ومعلقه صغيره ديال القرفه وشويه ديال الماء دافي. ما غير شربي، ما عندك مناش تخافي، شربي اي وقت. عاوتاني تديري مع بغيتي ديري مع الحليب يكون قليل الدسم، ما يكونش الحليب فيه دسم. اما نزول البرد والسعال والتهابات الجيوب الانفيه وداكشي كله كتاخدي القرفه مع العسل، معلقه كبيره ديال العسل ونص معلقه ديال القرفه صغيره، نص معلقه، وهذاك والماء دافي. هذا كتشربيه يوميا او وقت اللي بغيتي، واخا تكثري منها مثلا 2 خطرات 3 في النهار ما كاين مشكل. القرفه ما عندها حتى شي اضرار، لا ما داوات ما كتمرض. كتاخدي القرفه مع الماء دافي يوميا مده 3 ايام. اللي عنده هذاك كيطرد البرد، يطرد المخاط ويهدي السعال وتيخفف التهاب الجيوب الانفيه. كما يحتوي العسل على العسل والقرفه على مركبات تساعد على القضاء على الفيروس وحمايه منه، حمايه من العدوى ديال الفيروس. القرفه البنات شربوها دائما دائما دائما، ما تخافوش منها وما تكثروش. شربوها مع الحليب، شربوها اكثر الا كان انسان مريض مع العسل، نديروها مع العسل غادي ان شاء الله الرحمن الرحيم. اي مرض فيكم ديال هاد البروده ولا شي حاجه صحاب السكر يشربوها راه مزيانه. اما كوليسترول هادي راه مجربه وانايا كنت نشربها وراه الحمد لله رب العالمين، ما نكذبش عليكم انا كنت نشربها ديما. كنديرها في القهوه، كنديرها مع السكينجبير ومع كركم والقرفه 3 كنديرهم هكايا في كاس ديال الحليب كبير، ديما تنشربهم عاوتاني مع كتعرفوا السكينجبير حتى هو راه صحي. هاد الاعشاب حنايا كنديروهم، ما تبقاوش ديروهم في الطياب في الاول، حتى درتهم في الاول باش يدير لكم البنه، ولكن الا درتهم في الاول ما عندهمش حتى شي منفعه، ما عندهمش منفعه نهائيا. ولكن الا الانسان عرف كيفاش يستعمل توابل راه غادي يستافد من داكشي اللي كلا، ديك الطاجين اللي كلا غيستافد منه اي حاجه كلاها. ولكن الا درتي خرقوم وسكينجبير وهذاك سميتو القرفه ديريهم قبل ديريهم من بعد، ما ديروش قبل حتى يطيب الطاجين، وعاد ندير ديك القريفه وداك الشيء نديرهم ديك التوابل. هادو ديروا هاد البنات وغادي تستافدوا من هاد القضيه هادي. اما حنايا سنديروا كلشي دابا، حنا سنديروا عطريه مع اللحم في الاول او الدجاجه، تنديروا عطريه في الاول ما كنستافدوش، ما عندناش استفاده نهائيا. كتبان لك كذاب بحال اللي كتخوي الماء في الرمله. ما خاصكمش نديروا الاقامه هذيك سميتها العطريه نديروها مع اللحم في الاول
او اي طياب، اي طياب، حيت ملي تيطيب كتعرفوا الاعشاب ملي كطيب ما كيبقى فيها حتى شي منفعه، الا ما درس ما تنفع. اللهم حتى يطيب الطاجين ويسالي ويبقى واحد 2 دقائق، وديريها من الفوق ولا ديريها خلطيها مع شي حاجه، شي شويه د الماء ولا هذا، وديرها وديك غتنتفعي منها مزيان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل عام وانتم بخير، وشكرا لكم البنات، شكرا. ما تجوش عليا، راه عندي التليفون ما كيخدمش مزيان، داكشي علاش انا ما كنمشيش بزاف، كنعيا ما كندابز معاه. الله يسهل عليا شي تليفون